السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا غادي نطرقوا للموقف ديال غاستون باشلار والجواب اللي كيقدموا لنا حول الاشكاليه اللي كيطرحها المحور ديال العقلانيه العلميه. الجواب اللي كيقدمه باشلار هو ان النظريات العلميه تتاسس على الحوار الجدلي ما بين العقل والتجربه. اذا كيفاش دافع باشلار على هذا الموقف داكشي اللي غادي نحاولوا نتعرفوا عليه من خلال هذا الفيديو. اذا ما تنساش الاشتراك بالقناه وتفعل الجرس والاعجاب بالفيديو والمشاركه ديالو مع الزملاء ديالكم من اجل انها تعمل فائده. بالنسبه لغاستون باشلار فهو كينطلق في تاسيس الموقف ديالو من العقلانيه العلميه من نقد النزعه الاختباريه التجريبيه اللي كتشوف بان التجربه هي المنبع الوحيد للمعرفه العلميه، وفي نظره ان هذه النزعه هذه كانت سطحيه وساذجه منين كتعتبر التجربه هي الاساس الوحيد للمعرفه، لان التجربه وحدها ما يمكنش ليها انها تحقق لنا المعرفه العلميه وما يمكنش السهم في التقدم العلمي. وفي نفس الوقت كينتقد كذلك الاتجاه العقلاني الدغمائي المنغلق على ذاته واللي كيجعل من العقل هو المصدر الوحيد للمعرفة العلمية. فهذا الاتجاه العقلاني كذلك همش الدور ديال التجربة وكيعتقد بأن العقل وحده قادر على بناء المعرفة بشكل منعزل عن الواقع، وبالتالي فباشلار كيحاول يتجاوز هذه النظرة الأحادية للمصدر ديال المعرفة اللي كتعطي أحيانا أهمية للعقل على التجربة وأحيانا أخرى تعطي أهمية للتجربة على العقل. ولكن غاستون باشلار كينفي أن تكون المعرفة تقوم على أحد هذين الطرفين، والمقصود من هذا هو انه كيحاول يتجاوز الصراع القائم ما بين النزعه التجريبيه والنزعه العقلانيه، لانه في نظره ان العقلانيه العلميه المعاصره هي نتيجه لمجموعه من التطورات العلميه اللي حدثت في القرن 19 سواء في الفيزياء او في الرياضيات او في المنطق او في البيولوجيا او غيرها. وهذه التطورات هذه كان عندها واحد التاثير كبير على العقلانيه العلميه، لان التطورات زعزعت الاسس اللي كتقوم عليها العقلانيه الكلاسيكيه سواء فلسفيه كانت او علميه، وبالتالي كان من المفروض على العلم انه يعيد النظر في المبادئ ديالو، لأن الواقع تغيير ما بقاش واقع ذو طابع حسي تجريبي معطى بشكل مسبق، وإنما هو واقع كيقوم العقل بالإعادة البناء ديالو بطريقة رياضية، ويمكننا نقولوا بأنه أصبح واقع عقلي. وداك الشيء اللي كنلقاو في الهندسة اللا أقليدية، الهندسة ديال ريمان والهندسة ديال لوغاتشوفسكي. وبالتالي فالعالم كيبني الواقع وكيتصوره وفق مبادئ عقلية وكينطلق منه باش يوصل لنا إلى نتائج معينة. فمثلا الفضاء اللي بناه ريمان من خلال النظرية ديالو في الهندسة اعتمد عليه اينشتاين في البناء ديال النظريه النسبيه، مع العلم ان هذا المكان اللي بناه ريمان هو مكان عقلي حسابي افتراضي. بالاضافه الى ذلك فالواقع ما بقاش ثابت وانما اصبح الواقع متغير، وهذا اللي دفع باشلار على انه ياسس تصور ابيستيمولوجي معاصر كيتجاوز فيه النزعه التجريبيه والعقلانيه. فاصبحت العقلانيه العلميه مع باشلار عقلانيه مطبقه، عقلانيه ماديه، واصبح الواقع واقع مبني. وهذا اللي كنلقاوه في القوله ديال باشلار: لا وجود لعقلانيه جوفاء ولا وجود لتجريبية عمياء، بمعنى أن العقل وحده بدون معطيات حسية ناتجة عن التجربة فهو فارغ أجوف، وكذلك التجارب بدون توجيه من العقل فهي تكون عمياء. وبالتالي فكيخصنا نخضعوا العقل للتجربة وكذلك نخضعوا التجربة للعقل، لأن المعرفة العلمية أو النظريات العلمية ما يمكنلاش تبنى أو تتقدم إلا من خلال التعاون ما بين العقل والتجربة. فباشلار كيأكد على الحوار الجدلي ما بين العقل والتجربة في البناء ديال المعرفة العلمية، لأن الفيزياء المعاصرة في نظره كتأسس على يقين مزدوج: اليقين بوجود الواقع في قبضة العقل الرياضي أي عقلنة الواقع، لأن الواقع في الفيزياء المعاصرة أصبح يمكن لنا نطلقوا عليه اسم الواقع العلمي، لأنه مبقاش واقع معطى عن طريق الحواس بل أصبح واقع مبني بناء عقلي رياضي. ثم اليقين الثاني هو اليقين بأن الحجج العقلية هي من صميم لحظات التجربة، بمعنى أنها هي حجج مرتبطة بالتجربة وكتنتمي إلى خصائص المنهج التجريبي. وهذا كيعني أن الحجج اللي كيقدمها العقل والبراهين ديالو ما كينتجهاش بمعزل عن الاختبارات ولا التجارب العلميه. اذا انطلاقا من هذا كيأكد لنا باشلار على ان المعرفه العلميه المعاصره كتبنى انطلاقا من التفاعل او حوار جدلي متكامل ما بين العقل والتجربه، وكيتجاوز من خلال الصراع اللي تحدثنا عليه سابقا ما بين العقلانيه الكلاسيكيه والتجريبيه الكلاسيكيه. فمع غاستون باشلار ما بقاش العقل بنيه مجرده مثاليه متعاليه، بل اصبح العقل يتفاعل مع الواقع، يتجدد ويشتغل وفق ما يحدث في الواقع من تغيرات وتحولات. وبالتالي ولينا كنتحدثوا على عقلانيه مطبقه كما كيقول باشلار، بحيث ما يمكنش انها تكون ممارسه تجريبيه بدون حضور العقل ولا ممارسه عقليه بدون حضور التجربه. بمعنى اخر انه ما كايناش ممارسه عقليه خالصه ولا تجريبيه خالصه، فالعالم يجرب بعقله ويفكر في وقائع معينه، وبالتالي فالعقل بلا تجربه كيبقى بلا مضمون، كيبقى فارغ، والتجربه كذلك بلا عقل كتبقى غير محدده وبدون اطار كينظمها وكيفسرها. اذا فالتطور ديال العلم رهين بالتكامل ما بين التجربه والعقل. ويمكن هنا نستحضروا واحد القوله لكان
اللي فيها دعوة للحوار ما بين التجربة والعقل في بناء المعرفة. كيقول لنا كان: على العقل أن يواجه الطبيعة وهو يحمل مبادئه التي هي وحدها قابلة أن تمنح للظواهر المتطابقة قوانين صارمة، ويحمل من جهة ثانية التجريب الذي تخيل صورته وفقا لهذه المبادئ. وبالتالي فالمعرفة العلمية كتبنى انطلاقا من الجمع ما بين العقل والتجربة معا، لأن شرط التحقق التجريبي هو اليقين العقلي. والعقل العلمي المعاصر مشروط بطبيعة الموضوعات اللي باغي يدرسها واللي باغي يعرفها ويكشف حقيقتها، فهو ماشي عقل منغلق، بل عقل منفتح على الواقع العلمي الجديد اللي هو موضوع الدراسة ديالو. فكل نظرية علمية كيتداخل فيها الواقعي والعقلي في نفس الوقت. فمثلا ملي كنقول كل المعادن تتمدد بالحرارة، ففكرة الكونية هنا عندما قلت كل توجد في العقل، وهذه فكرة الكونية هي اللي دفعتني أنني نعمم القانون على جميع المعادن الموجودة في الكون، بالرغم من أنني جربت على بعض المعادن فقط. إذن باختصار، فالمعرفة العلمية في نظر باشلار كتبنى انطلاقا من الحوار الجدلي ما بين العقل والتجربة، على اعتبار أن العقلانية العلمية هي عقلانية منفتحة مطبقة كيكون فيها العقل غير معزول عن الواقع، والواقع نفسه كذلك هو واقع مبني بناء نظري عقلي. وبالتالي فباشلار يتجاوز رأي النزعتين التجريبية والعقلانية في بناء المعرفة العلمية، ويؤكد على أنها لا تبنى إلا انطلاقا من علاقة جدلية بين العقل والتجربة، حيث يمكن اعتبار العقلانية العلمية المعاصرة هي عقلانية مطبقة، بمعنى عقلانية محايثة للواقع التجريبي. وهذه العقلانية تتأسس على يقين مزدوج: اليقين بوجود الواقع في قبضة العقل الرياضي، واليقين بكون الحجج العقلية هي من صميم الواقع التجريبي. إذا كنتمنى نكون قربت لكم الصورة فيما يخص الموقف ديال غاستون باشلار. في الفيديو المقبل غادي نطرقوا للدرس ديال معايير علمية النظرية، وغادي نتعرفوا على المفارقة اللي كيطرحها هذا الدرس، وكذلك غادي نقدموا واحد المقدمة جاهزة للاستعمال على جميع صيغ الامتحانات. إذا ما تنساش الاشتراك بالقناة وتفعل الجرس والإعجاب بالفيديو والمشاركة ديالو مع الزملاء ديالك من أجل أن نسعى بالفائدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.